التأسيسية قدرتها على لم الشمل الوطني مرة أخرى، وهذا الطول في المباحثات والتكرار هذا الهدف منه دائما ان احنا نتبادل وجهات النظر عشان نعمل مظله وطنيه واسعه معبره فعلا عن الشعب المصري. احنا عايزين جمعيه تاسيسيه تكون مرآة للشعب المصري. احنا ان شاء الله والحمد لله انتهينا تماما من ترشيحات الجمعيه التاسيسيه، وعايز اقول ان احنا في اخر اجتماع في المجلس العسكري والاجتماع الذي يسبقه اللي قعدنا فيه حتى 4 صباحا، كان كل الخلاف حول نسبة التمثيل بين التيار الإسلامي والتيار المدني. وكان المقترح أن يمثل التيار الإسلامي ب50، أو تحديدا الحرية والعدالة والإخوان المسلمين يمثلوا والنور، الحرية والعدالة والنور يمثلوا ب50 عضو في الجمعية التأسيسية، وباقي الأحزاب الأخرى تمثل ب50 عضو في الجمعية التأسيسية. انتهينا في 4 فجر الأربعاء الماضي على نسبة 53 إلى 47، وكانت هذه النسبة محل خلاف انسحب على إثره حزب المصري الديمقراطي الاجتماعي وحزب التجمع وحزب المصريين الأحرار. الأحزاب الأخرى اللي هي خارج عن الحرية والعدالة والنور بتوزع ما بينها الاسماء اللي تخصها والشخصيات العامه واساس القانون اللي في النص الثاني ده. حصل امبارح بالتوافق على كل اسماء ورا بعض، وجينا النهارده ففي الحزبين طرحوا اعاده الموضوع من جديد على اساس ما زالوا يصروا يناقشوا انه لابد ان تحسب مؤسسات الدوله اللي هي الازهر والكنيسه والقضاء ومؤسسات الدوله يا اما تتشال من الحزبه ويتقسم على 2، يا اما تحطوا بين الاثنين. فاتقال لهم ده كلام صعب، هذا اللي حصل اتفاق وخلصنا، الدعوه تمت والاجتماع بعد بكره ولازم اخر ميعاد لتقديم الاسماء النهارده الساعه 6 والاتفاق تم. هم اصروا على موقفهم، مش واحد تقدم موقفهم، بس الباقي الاحزاب اللي قاعده كملت وعملنا تصور نهائي منتظرين الحريه والعداله والنور الساعه 7 عشان برضه في اعتراضين. المصريين الاحرار وحزب الديمقراطي في اعتراضين. الاعتراض الاول انه يرى انه يجب ان حصه الكنيسه والازهر يجب ان تدخل في حصه الكونسلاتين، بمعنى ان اذا كان في الكونسلاتين لهم 50 مقعد يبقى يجب ان هو ال50 مقعد تشمل الكنيسه والازهر. هذا الاعتراض رقم 1. الاعتراض رقم 2 انهم يرون انه من حقهم ان هم يتدخلوا في اختيار احد الاحزاب. في حزب البناء والتنميه اختار شخصيتين زي كل الاحزاب، زي حزب الوفد اختار 4 شخصيات، زي الحريه والعداله اختار عدد، وهكذا. هم شايفين ان هو من حقهم ان يعدلوا هذا الاختيار. نعم، حزب البناء والتنميه، فالحزب رفض، حزب البناء والتنميه رفض، وكل الاحزاب رفضت هذا، وقالت ان دي حريه الحزب باختيار من يمثله، يعني لا يحق لطرف اخر او لحزب اخر ان يعدل هذا الاختيار. صار حوار حول وجود الازهر ضمن حصة التيار المدني. الأزهر والقضاء والكنيسة وممثلي الدولة اللي هم ال3 أجهزة، الدفاع والشرطة والعدل. اتفقنا منذ البداية على أن هذه المؤسسات تمثل ضمن التيار المدني. القضاء هو أحد مؤسسات الدولة، ومؤسسات الدولة هي مؤسسات مدنية. الأزهر له وثيقة وقعنا عليها جميعا. هذه الوثيقة بتؤسس لدولة ديمقراطية دستورية وطنية حديثة. المادة الثانية من الدستور في وثيقة الأزهر أن مبادئ الشريعة هي المصدر الرئيسي للتشريع، ومن حق أصحاب الديانات السماوية الأخرى الاحتكام إلى شريعتهم في أحوالهم الشخصية. هذا في وثيقة الأزهر، وهذه المادة هي مثار القلق الذي يسود المجتمع المصري في هذه المرحلة. وبالتالي الأزهر متفق معنا تماما ومع ثوابتنا. احنا بدأنا خط وقطعنا شوط مهم جدا، ويجب قبل انتخاب رئيس قادم على الأقل أن يكون هناك جمعية تأسيسية تبدأ في خطوات وضع الدستور الجديد، والدنيا كلها استقبلت هذه الخطوة وتوافق القوى الوطنية بسعادة كبيرة جدا. ولكن ما حدث اليوم الحقيقة
كان أمرا طارئا ولم يكن متوقعا، خاصة بعد الاتفاق الذي تم مساء أمس.